ايمن ما سالت، ما استفسرت شنو موضوع طرد؟ ما هسه ما هسه يعني احنا بيا حال يعني. بطل بطل بطل. وياك قصدي، انا وياك زي مبارك. بطل ايمن بطل. بس شلون هذا؟ ما دعما دعما والله. مو يدعمني، يدعمني وما يدعمني، يعني بعد طلعت السبب انا اكيد احد اسباب. ايمن ايمن، لا لا، مو سبب، ما قصرت حكم، مو سبب، لا مو سبب. الامانة والكل راضي عليك والكل يشيد فيك والكل شاكرك، اعلام، جمهور، رياضيين، الكل وياك. ايمن انت بطل. لا، احد اسباب الخسارة اكيد يعني. لا لا لا، ابد ابد، انت عريس البطوله، انت عريس البطوله. فدوى لك ايمن. فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن، فدوى لك ايمن. ايمن، شنو لك هذا الموضوع ايمن؟ جمهور، الجمهور شو نسوي؟ احنا ما نوفي اكيد. انا بالنسبة لي احمل نفسي المسؤولية. لا لا. تعويض كاس بالتصفيات ايمن، تصفيات ايمن، تعويض. كاس العالم حبيبي تعوضها. نقول الطريق اخذنا بعد فوزنا على اليابان كان طريق سهل عندنا، خاصة المنتخب الاردني، وشفت النتيجه، لكن الطرد هو غير مسار المباراه. الحمد لله والشكر، نقول كل هذا مكتوب، ان شاء الله تعويض. ايمن البطل. نحييك وين عندك شيء تضيفه؟ بطل ايمن. عندك شيء تضيفه ايمن؟ لا لا، ما قلت لك، انا بس اعتذر من الجمهور. المسا.